بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. ये शोर कम करें, आवाज़ बढ़ा दें, शोर कम। وقرآنا فرقناه لتقرأه على
على مكث ونزلناه تنزيلا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك وقل الحمد لله وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل
الذل وكبره تكبيرا. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى
وما يخفي ونيسرك لليسر لا إله إلا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا
إحسانا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. जज़ाकुमुल्लाह जज़ाकल्लाह बारकल्लाह। तशरीफ रखें। अभी आपके सामने खतीब दिल नशीन मुकर्रर शेरी बयान हजरत मौलाना अतीकुर रहमान पसरूरी हाफिज़हुल्लाह खिताब फरमाते हैं और उनके मुत्तसिल बाद शेर पंजाब गाते शिर्क व बिदअत हामी किताब व सुन्नत खतीब पाकिस्तान हजरत मौलाना यूसुफ पसरूरी हाफिज़हुल्लाह ताला खिताब फरमाएंगे। सब अहबाब तशरीफ रखे। अभी आपके सामने हाफिज मोहम्मद तैयब हमीद और हाफिज मोहम्मद ज़ीशान इब्राहिम आपके सामने तराना पेश करते हैं। एक ज़रूरी ऐलान समाअत फरमा लें। जामिया हाजा में शोबा तजवीदुल कुरान का आगाज़ किया जा चुका है। क़िराअत अशरा के माहिर दो कुर्रा इकराम यहाँ तजवीद व क़िराअत की तालीम दे रहे हैं और हज़रत मौलाना क़ारी अब्दुस्सलाम अज़ीज़ी हाफिज़हुल्लाह के तिलमीज़ रशीद हज़रत मौलाना क़ारी अब्दुल्ला नसीर अज़ीज़ी साहब अल्हम्दुलिल्लाह वो भी तदरीस के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। तो अपने बच्चों को तजवीद पढ़ाने के लिए जामिया हाजा में दाखिल करवाएं। 11 नवंबर बरोज़ सोमवार बाद नमाज मगरब हज़रत मौलाना क़ारी मोहम्मद हनीफ रब्बानी साहब जामिया मोहम्मद भूरेवाला में इंशाअल्लाह दरसे कुरान इरशाद फरमाएंगे और बाद नमाज इशा 511 ईदी में खिताब फरमाएंगे। 8 नवंबर का जुमा, ये जो जुमा आ रहा है ये मौलाना अब्दुल्ला निसार साहब मरकज राज अहले हदीस भूरेवाला में इरशाद फरमाएंगे। इसके साथ एक और उलमाए किराम ऐलान समाअत फरमा लें। हमारे जामिया के फाज़िल और हमारे जामिया के उस्ताद हजरत मौलाना तंजील आबद साहब उनके खुतबात जो हैं वो नेट पर मौजूद